يا محمد قالوا إن الآدمي قلبه دليله، ينذره من قبل رسم الموقف اللي فيه خياله، قد يشوف القلب ما لا تبصر العين الضليلة، في زمن قد حمل الرجال من فوق احتماله، رب شخص يجملك من قبل تتوقع جميله، والفسالة قد تجي من حيث سويت الجماله، الجميل يحمل الرجال في الوقت الثقيله، والأصيل يفضل أصحابه على حاله وماله. يا محمد رب موقف طب للنفس العليلة، رب موقف يعطي الغافل عن أصحابه رسالة، المواقف تطوي أميال المسافات الطويلة، والمواجع تبعد الرجال حتى من ضلاله. شخص من موقف معك ودك في عيونك تشيله، وشخص من موقف تاخذ لك درس عمرك من خلاله، وبعضهم صامت وفي وقت الشدائد ترتكيله، وبعضهم يسرف في أقواله ولا تنفع أفعاله. لو زرعت الجمل والمعروف في النفس البخيلة، ما حصدت إلا القصور وما جنيت إلا النذالة. والله إن المجد غاية والكفاح أكبر وسيلة، والكرامة شرط لأصحاب المعزة والأصالة، والقناعة كنز وإن الصبر في الشدة فضيلة، والفصاحة ذخر للوافي بحله وارتحاله، وإن فزعة شخص بعض أحيان تغني عن قبيلة، ما يردك لو يضحي لك بواحد من عياله. فرق ما بين البشر والناس كل له فصيلة، حد يصافح من يمينه وحد يصافح من شماله، هكذا الدنيا تجارب والبشر من دون حيلة، لابن آدم صبره الطيب ولله الوكالة.